بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يبقى أخواني الكرام، أقدم لكم برنامج يسمح لأصحاب المحلات ولا لي زونتربريز ولا أصحاب الصناعة المختصين في مجال الأسقف المنزلية وتزيين المحلات، وسورتو بور الناس اللي مختصين في مواد التلبيس الداخلية، يعني في les revêtements intérieurs, que ce soit les plaques décoration plaque ou plate, le meuble TV, les PVC mural, habillage mural, démontable. Même لو كان الإنسان تاني عندهم لي بروجي كيفاش يقص، ولا عندهم ان شونتيي. المهم فيه كلش هذا البرنامج. هذا البرنامج كما راكم تشوفوا تلاحظوا هنا في الواجهة تاع البرنامج فيهم ديمونطاب. انا مختصين صحاب ديمونطاب، لي دوفي تاع لي PVC، البلاك بلاطة، وانا لي بروجي تاعك. دونك هنا البرودوي تاعنا كاين دي برودوي راهم واجدين، يعني سي با لا بان شاك فوا يدخلهم لا يروحوا كلش واجد هنا. يعني ها بياتراز مونطون بون هادو راهم واجدين ميدخلوش سيبريم. باسكو علاش كي ندير لي دوفي تاعنا نلقاهم لازم نجبدهم منا اشاك فوا يجبد لي بري منا واش كاين، ويقدر ياجوتي كيما يحب. يقدر هنا باغ اكزومبل ياجوتي ان برودوي ما باش يسميه بلانت PVC ولا بلانت ولا كورنيير. فوالا كورنيير كليونت فوالا يدير البري تاعها هنايا ما بلي شحال دير 40 ميل ولا. فوالا فاليدي تري بيان. يقدر يسيبريمي الاخرين. بون كاين هنا ما يقدرش يسيبريمي، اليوم موجودين هنا ما يقدرش يسيبريمي. باغ اكزومبل ندير هنا سيبريمي ما يقدرش يسيبريمي. impossible de supprimer ce produit car il est prédéfini. سي بون نقدر نموديفي باك لي بري تاعهم ونولي اجوتيناهم حنايا ونزيدو واجد نقدر نسيبريميهم الاخر. دونك هادي راهي باينه واجد. دونك نبداو نديرو ان اكزومبل في الديمونطابل. نبداو بحاجه سهله ديمونطابل. دونك ديمونطابل نقدر هنا فوالا كاين ان دوفي ديجا دار من قبل، نقدر نسيبريمي هاد الدوفي ونعاودو من جديد. دونك يجي ان كليون يقول لي ان دوفي، عندي ان دوفي تاع 30 متر كاري ولا 35 متر كاري ولا 40 متر كاري، دير لي شحال يطيح. دونك سورتو بون نبريسيزي صحاب المحلات. كاين ديك حوانت اللي عندهم خدامين ولا ماشي مرشيو تما، يجي عندك اللي يقولو دير لي يقولو دقيقة نعيط المعلم ولا لو طون اللي يدير. دونك الكليون يروح لك. دونك الناس تحب كل حاجة على السخون على الواجد كلش. دونك فوالا ندير ان دوفي بسم الله، ندير ان 37 متر كاري تخرج لي. دونك 37 متر كاري سوا ندخلها ديريكت سوا ندخلها بلي بري تاعنا. ما بون باش حتى 15 6 sur 5 يدمي ولا 3. المهم يمانيبيلي كيما يحب. 30 متر كاري فوالا. هاي تخرجك لي بري تاعنا لا كونتيتي شحال لي بلاك تاعك، شحال لي بلاك انا ماشي بالمتر كاري. انا شحال بلاكا تاكل شحال دير بلاكا. دونك انا الانسان يدير حسابو شحال دير في شحال يدير في المارشي. يقدر يموديفي لي بري. عندنا لي بري تاعنا نقدر نموديفيهم. انا نديرها بون 21 باغ اكزومبل يتبدلها كوما تبدل البري تبدل بيان سور الطوطا تاع الماتيريال تاعنا. وانا سوبريمي نقدر ميم اجوتي ان بري اي اجوتي ان اوتر برودوي مون سميوه هنا با بلان PVC ديجا واجده هنايا. هاي ليكس دير 50 من ندير دو كونتيتي سي بون تدخل. دونك ميم عندنا هنا في لي برودوي تاعنا حبيت حاجه باك نوريها لكم. يقدر ميم الانسان منا يزيد يموديفي، يقدر يزيد ياجوتي منه كيما يحب يلعب، سوا منا ياجوتي سوا يموديفي هاد البري. دونك كيما يحب هكذا. دونك كيما راكم تشوفوا هنا ثاني كاين البري تاع الماتيريال تاعنا اللي راه هنايا، البري تاع لا مان دوفر اللي راهي هنايا في 30 متر كاري انا سميتها ديمونطابل. دونك اوتوماتيك كوما دير ان دوفي يخرج لك الاسم تاعو ديمونطابل، وهنا يبين لك بلي راهو التيب تاعو سامبل متر كاري. هذا لو تيب نسحقو بزاف حنا في البلاكوبات ومن بعد نوريكم علاش. دونك هنا 30 متر كاري نحب البري يونيتير يحسبوها 60000. دونك شاك ريجيون كيفاش يحسبوها هادي ميهمنيش، كل واحد يموديفي لي بري تاعو. دونك 30 متر كاري تحت في
60 نقدر انا حبيت نموديفيه، حبيت انا هاد البي نحسبو جلوبال ما نحسبوش انا بار متر كاري. دونك ندخل هنا في الماندوفر تاعنا، الماندوفر تاعنا هادي تاع 30 متر كاري نروح هنا نموديفي هادي 30 متر كاري ندخل كيما هي 30 متر كاري فوالا، ندخلها 30 متر كاري سوا ندخلها كيما هنا 5 sur 6 30 متر كاري سوا لوغ. دونك حبيت نحسبها جلوبال هنايا شحال طاحت، حبيت نحسبها هنايا 1,400,000 نطيح عليهم السوق هاهي. دونك تخرجلي 30 متر كاري بلي دينيتي 1,400,000 توتال معناتها حسبتها بري تاعي جلوبال محسبهاش بالميتراج. تخرجلي توتال تاع الماندوفر هايلك فورنيتور ايبول شحال طاحت شبات ماتريال شحال طاحت ماندوفر شحال طاحت فورنيتور ايبول شحال طاحت والميتراج شحال عندي. صح حبيت نزيد ناجوتي واحد اخر الميتراج زاد لي هو ميتراج واحد اخر ولا حاجة بريكول زيادة ولا نديرها لي سبوت بلي زاد لي فيها. هاي ندير بلي لي سبوت حسبتها له عندي هنا 30 سبوت بون ميتراج محسوبش شحال عندي بالوحدة. دونك هنا يقدر يكسبيمي كيما يحب، نحسبها له هنايا 40,000 الوحدة. دونك 30 في سبوطة في 41 هايلك تخرج ليها 30 سي بون هكدا. نقدر بون اجوتي شفناها نقدر نسوبريميها نقدر كيما يحب فوالا نقعدو في هذا سبيل المثال. دونك حنا شفنا البرودوي شفنا الدوفي سوبريمي دونك نشوفو هاد اجوتي. دونك شفنا حنا ماندوف نشوفو امبريمي هنا انا حبيت نامبريمي غير هادي فوالا حبيت نامبريمي غير هاد السلعة دونك امبريمي دوفي ديمونط ندخل هاي دوفي ديمونطابل لا دات السلعة شحال طاحت شحال درنا هنا من لي لين تاعنا الاخر لو نومبر دارتيكل لي عندنا لي برودوي لي عندنا هايليك. انا حبيت ندير واسمو حبيت ندير ان دوفي تاع ديمونطابل بليس لا ماندوفر هاي دوفي ديمونطابل هاي واش عندنا بليس لا ماندوفر. بون حنا كي تخرج لنا هاد العفسة هكدا تقدر تزومي هنايا نزومي بلا سوري تاعي ندير كونترول نزومي كي نزومي نحاولو لي دراري معناتها نقدر كي نبريمي من بعد نوريكم كي تمبريمي ميخرجش هالبروبليم. دونك بروبليم باك تمبريمي كي تمبريمي هذا ماك. تري بيان دوكا نشوفو تاع البروجي. دونك باغ اكزومبل جبنا ان كليون قالك عندي ماشي سبيطار عندي اوتيل ولا عندي ادارة مقسومة على 3 ولا عندي ايكول فوالا عندي ايكول فيها كلاس ا فيها كلاس بي تاعنا و سي بون هو يسمي لي كاب بي ولا انت تقدر تسميها عندنا كلاس ا كلاس بي كلاس سي كل وحدة شحال الميتراج تاعها. اوكي ماشي مشكل نقدروا انا ان دوفي تاعنا ساف ناجوتي بروجي ونقدر من البروجي ندخل ديريكت ونكتب الاخرى. دونك هذه دوك نشوفها هذه رابيد وهذه رابيد لزوج لي رابيد. دونك نعاودو نوليو حنايا تاعنا نروح للبروجي تاعي هاوليك البروجي بون نسيبريميه باسكو ديجا درت المقطع هاو سيبريمي البروجي. نقدر نموديفي دون كريو ان بروجي تاعنا فوالا نسميوه ايكول لا دات تاعنا بالاخر هكذا. دونك بار ديفو كي نكريو ان بروجي يخرج لنا لو نومبر دو لو واحد واش معناتها هادي دوك نشوفو واش معناتها. حنا دوك نشوفو المعطيات واش تورينا هاد النافذة. حنا اجوتي دوك نشوفو واش معناتها ثاني حنا موديفي لو نون تاع ليكول نقدر نسميها ايكول 1 فوالا
موديفي ايكول هنا سوبريم وهذه ثاني واش معناتها بروجي، معناتها المعلومات تاع البروجي موديفي تسمى يعني سوا نديرهم منا سوا منا كيما نحب مانيبيلي لا دات لا النومبر الاخر هكذا كيف انا موديفي ولا ابليكي كيف تسمى درتهم هنا ولا درتهم هنا ولا يعني ساهل تمي كل جوايا لا لو نو كي نحبو نحوسو بار اكزومبل على نبلاش ان بروجي اسمو اوبيتال فوالا نلقاه ايكول فوالا نلقى ايكول وانا لا دات لا دات دونك حنا درنا بروجي اسمو ايكول هذا البروجي هاوليك دونك كي نكليكي عليه ندخل في البروجي دونك ان دوفي جلوبال تاع البروجي كي نزيد نفتح هذا البليس هذا نلقى اللو هذا اللو حبيت انا دوك ما نسميهمش لو نبدلهم اسم هكذا باش نقسم حبيت درت لو بار ديفو تكريو دونك هذا اللو نبدلو اسم هاي موديفي لو نون دو لو ولا نسوبريمي ولا نابليكي ان دوفي دوك نشوف هذه واش دير دونك حنا نموديفيو لو نون قال لي اسمها كلاس موديفي نعاود ندخلو ليها قابل دونك نزيد ناجوتي لو تاعنا كريا لو كلاس بي هايدا تكري كلاس كلاس بي كلاس دوك نزيدو وحده كلاس سي كلاس سي عندنا كلاس كلاس بي كلاس سي هاي ايكول دونك كومان كليكي في واحد من لي كلاس تسمى يعني واش نسيليكسيوني ندخلو فيه دخلنا في كلاس هاي كلاس بي كلاس سي هذيك ايكول تسمى جلوبال يعني جلوبال تاع كلاس كلاس بي كلاس سي دوك نشوفو دونك هادي ابليكي لو دوفي اولو يعني دخلت منا كنت انا في لا فونيتر ومن فيها لي دوفي تاع ومن فيها كنا احنا دخلنا في هذه يعني دخلنا في لي دوفي وين كاين تاع فوالا دوفي تاع ديمونطاب يعني واش درت هذا الدوفي كي ناكسيدي له منا يعني كي يقول لي ابليكي لو دوفي ولو يعني هذا الدوفي اللي درتو هنا حبيت ناجوتيه في دونك ناجوتي انا سميتو في كلاس ناجوتي ابليكي لو دوفي كلاس هاوليك هاك فوليفو اجوتي سو دوفي زيدي كونفيرمي سي جامي واحد كليكا بلا ما فاق بلا لوغال ولا هايك دونك تحت لي الطوطال تاع الماندوف هذيك شحال الطوطال تاع البريد شحال فونيتي بوز كيما راكم تشوفو تاجوتا ديريكت في الجلوبال يعني كلاس واش معناتها حنا راني في اللو تاعي كلاس انا علاش درت هذا لو نون اجوتيتو معناتها باش نفيق باللي هذه ديمونطاب كلاس تاع ديمونطاب هذه تاع الاخر باش هكذا نفيق دوك تشوفوا علاش نزيد ندير ندير في واحد اخر دونك هذه سوبر نغلقها نورمال هذه سوبر زاد قال لي في الكلاس بي عنده الميطراج تاعو 48 متر كاري ندير 48 متر كاري هاي ديمونطاب شحال ب60000 نورمال ناجوتيها في البروجي تاعي نحوس البروجي تاعي اسمو ايكول فوالا ندخل في البي ابليكي لو دوفي هاوليك زيد يخرج لي زوج مناين كدا سي دونك حنا عندنا كلاس كلاس بي وحدهم دونك حبيت نشوف الطوطال تاعهم شحال تخلص على هذا البروجي هاوليك يجمعني هاكا نشوفو في انا كورنيير ديمونطاب عندي 5 كورنيير ديمونطاب عندي 8 دونك 5 و 8 13 هكا فوالا دونك شوف كي ندخل كلاس عاملي ماندوفر تاعو عندي في البي هاو كلاس بي تاع الديمون كي ندخل في الجلوبال تاعي نكليكي في البروجي تاعي يخرج لي كلاس هاوليك ديمونطاب شحال تاعو كلاس واش فيه كاع ماندوف تاعو خدمه وكلاس بي هاو يعني هنا جملي واش كاين كاع هنا قبل ما ندخل يعني مام انسان كي يجي يدخل هنا يفهم البروجي تاعو هكذا نزيدو السي
نزيد وحدة في السي. هنا دوك نسوبريمي يقولك كان دوفي تاع السي فيها 25 متر كاري، ناجوتي او بروجي نحوس عليه نروح في السي ابليكي لو دوفي الاخر هكدا. دوك انا في السي هذا يا خويا زاد لي فلامندر، دوك نقدر موديفي هذا الاسم ونقدر نسوبريمي هاد لامندر ونقدر ناجوتي. حبيت ناجوتي واحد اخر كيما شفنا الميم برانسيب في الاخر ناجوتي هنا. دونك حنا نروحو ديمونطابل، دونك نشوفو كل حاجة وحدها تاعها. نروحو ديمونطابل هنا هنا راني في اللو تاعي كلاسي. دوك تشوفو بلي نقدر نبدل هنا كيفاش نبدلوها. لو نو هنا كلاسي ديمونطابل عندي هكذا، يعني ديجا راهي كلاسي ديمونطابل ديجا مكريها الاسم، تسمى هذا الاسم ميتعاودش يتريبيتا. دونك دار لي ديمونطابل انا حبيت نسميه سبورت هكذا باش نعرف بلي كاين لي سبورت. نقدر ندير مع بالي شحال لو نومبر تاع لي سبورت تاعي عندي 10 نحسبها يا خويا ندخل في الجلوبال خير هكذا باش تقدر تفهم. ندير 10 نحسبها له 450 هكذا من عندي. دونك فوالا طاحت لي الطوطال تاع 1.500 1.950 هايلي. دونك سوبريمي تعرفوها الاخرى نسيبها هايلي لا كلاس. دونك هايلك كي نعاودو نروحو للجلوبال نلقاوها باللي شوف كلاس ا ايش فيها، كلاس بي ايش فيها، سي هايلك كل حاجة مرتبة. دونك هاو البروجي تاعنا شحال يستقام. فورنيتور ريبونس تاعو 5,700 و 700 لا 57 مليون و 600 هكذا. دونك لي ميم برانسيب كيما درنا دوفي تاع ديمونطابل كيما هنا لي ميم برانسيب. عندنا كريا لو شفنا بروجي كيفاش نكريا. دوك لي برودوي كي لاجوتي تاع برودوي هنا معناتها يحتاجوتي ليه هنا في الاخر غير في هاد في الجلوبال، يعني لاجوتي في الجلوبال ماشي معناتها يحتاجو تاع. دوك حنا نروحو في الكلاس فوالا ناجوتي ان برودوي، ناجوتي ان برودوي في الكلاس ا. هاو يكتب لك في الكلاب اللي راك في الكلاس ا. ناجوتي ان برودوي نسميه تاع بلاكو بلاط لقيتو هاولي نفاليدي. بون ندير كونتيتي 5 تاجوتاو هنا في الكلاس ا برودوي تاعنا. دونك كي نروحو جلوبال نلقاو بلي تاجوتاو فوالا. نروحو في البي ثاني ناجوتي برودوي تاعنا نسميو بها 13 نزيدلو هنا زوج تسمى 5 والزوج انا في 7. دونك زوج هايليك 7. دونك انا لو بري كابابل انا في لا كلاس ا عندي ان بري تاع البلاكو راهو ولا حاجة قديمة رانا دايرين هنا البري 125 نقولو هنا 120 هكذا. دونك اوتوماتيكمون يدي لو بري لياك دخلتو جديد تسمى هنا ولا موديفي تموديفي هنايا وهنايا توجو تموديفي هكذا. اذا مام لو كان نسوبريمي هاد البرودوي فوليفو سوبريمي هاد البرودوي وي، يعني كي تنحى الزوج توليك هنا 5، يعني كي نروح هنا نلقاوها هكذا. مام لو كان هنا نسوبريمي نزيدو منلقاوهاش هاوديك. دونك شفنا البروجي شنو هو، اللو وشنو هو، البرودوي شنو هو. دونك لي ميم برانسيب كيما هنا امبريمي رانا يعني شوف اذا راني مسيليكسيوني هنا في البروجي قاع جلوبال كي ندير امبريمي يخرج لي غير سبيسيال تاع واش راك تشوف هنا في الواجهه، واش رانا نشوفو في الواجهه هنا في جلوبال. دونك دوفي جلوبال يخرج لي غير السلعه برك هايليك شحال طاحت. انا حاب انا دوفي والسلعه والخدمه هايليك تاع جلوبال دوفي جلوبال هايليك طري بيان. نحب نخرج غير تاع لا كلاس ا هايليك دوفي تاع اللو هاوليك الدوفي كلو على حسب واش سميتو تاع البروجي تاع لوش. وانا المندوف كيف هايليك. دوكا حبيت حاجة نوريها لكم.
شفنا هادو كاع واش يديرو لي فاكتور خليهم ملغين سي ميم بريسك كيما تاع امبريمي برك بلي فاكتور. دونك مي بروجي هامليك نقدر ندير لي ريشيرش تاعي تاع لي برودوي هامليك هكدا كورنيير ولا شنو البروجي او المعلومات تاع البروجي فورنيتور هايليك الاخر جلوبال راني في الدوفي جلوبال لي ميم برينسيپ دونك مي بروجي. دونك شفنا ابليكي لو دوفي تاع لو ميم لو كان نزيد نعاود نابليكي معناتها توجور راني في هادي نابليكي صح. الموديفي باينه سوبريمي باين موديفي لو نون هاوليك تموديفي لو نون زعما كلاس 1 موديفي سميه سبورت برك ديال باش نعرف بلي راني في ايت موديفي هاوليك كي نروح لل هاوليك طيب وسوبريمي نقدر ميم نسوبريمي منها هاوليك راه سوبريمي ها كي ندخل في مليون 400 نشوف فوالا انا غلطنا برك في البري تاع الاسبوع. طيب بقات حاجه مهمه بغيت نوريها لكم نعاودو نوليو البروجي تاعنا هنا ابليكي لو دوفي او لو بون لو كان ما سيكسيونيش لو لو بون راني توجور في الايكول راهو خرج لي باسكو كان بدلنا يخرج لي هاوليك واش يقول لي فوليفو اجوتي سو دوفي بروجي جلوبال يعني هادي ولا هذا كيف دونك ميم لو كان ما يقدرش يكليك هنا يقدر يكليك هادي واش معناتها لو كان نابليكي لو دوفي تاعنا ها فوليفو اجوتي سو دوفي جلوبال يعني نقدر ناجوتي لو دوفي لي راه هنا توجور محتفظين حنايا بالدوفي يتاجوتا في الجلوبال هادي يعني ماشي ما يدخلش في لي كلاس هذا ما باغ اكزومبل درت ان بتي دوفي صغير سوبليمونتير زادو زعما نقولو لك صال دو بان ولا سانيتير ولا تقدر تدخلها ديريكت بلا ما تدخلها نتايا هنا في ليلو تاعك زياده ولا حاجه خفيفه دخلها هنا طابليكا هذا هذه السيارة وين نستعملها مي اونكا انا من داك صرات لي خطره استعملتها سهلت لي في عرض انا ندير كلاس قدامنا سهلت صح مي واحد مليح اورغانيزي تاعو الخدمه باش هكذا يعرفوا راهو يدير. نروحو للبوطون هذا اجوتي قلت لكم قبيل باللي هذا وهذا كيف دونك اجوتي لو دوفي او بروجي ايكول معناتها من هذاك البروجي هذاك الدوفي ناجوتيو دونك هذه حبيت نشوف دي لوبسيون اجوتي دي سو بروجي او بروجي واش معناتها راك تشوف هادو لي بروجي كاع نقدر انا عندي ان بروجي قديم ولا تاع كاش واحد خدمت معاه ولا تخدم قالك جبت لي دوفي ما تخدمنيش هذيك عاد اجوتي لي ولا عندك لي ميم دوفي تاع قبلهم يتعاودوا دونك نروح عند البروجي باغ اكزومبل تاعنا امين هاو عنده 3 نومبر دو لو تاعو راني شافي بلي يا ودي سحقيت الدوفي تاع كيسون عنده لي ميم الاخر خير الدوفي تاع كيسون ناجوتي فاليدي هاوليك تبلي كيسون امين باش نعرف بلي بروجي راهو جبتو من الكيسون تاع البروجي امين هاوليك كيسون تاع يعني هاد الاسم كاع باش نعرفو الراني دونك بتيت ريفيرونس باش تعرف هاوليك واش فيه بلا كوبياتريز كي تدخل جلوبال نلقاها دونك شفنا لي بروجي شفنا كلش يعني راهو هذا فيما يخص لي دوفي تاع ديمونطاب كيفاش وفي الاخر كاع دوك نديرو واش معناتها كيفاش ندير ديريكت يقول لي واحد ان بروجي تاع جا عندي ديريكت واحد قال لي عندي ان بروجي في ايكول نسميها هكذا بون دوفي بوغ ان بروجي ديريكت نسميه ايكول عندي قال عندي 3 كلاس ا بي سي ندير ا نسميه كلاس ا
ها يعني هنا النيميرو ان باش نعرف بلي راني في كلاس ا. دوك ندير نروح للدوفي تاع ديمونطابل، عندي 30 متر كاري faire un devis, c'est bon. Voulez-vous ajouter d'autres travaux sur ce même endroit? C'est bon, نسحق démontable. Alors suivant. Suivant ندخل في الدوزيام، راني في الدوزيام نسميه كلاس بي. نروح ديمونطابل تاعي، قلنا احنا تاع 80 متر كاري هاوليك هكذا سي بون. نروح التروازيام، التروازيام نسميه كلاس سي. هكذا راح ديمونطابل درنا 25 متر كاري faire un devis سي بون. طري بيان. ندخل بروجي تاعي ولا شفيتو هنا راني في كلاس ا ايكول، ندخل تاعي كلاس ا كلاس بي كلاس سي. هاي شحال طاحت لا مان دوفر هايليك تاع السلوخ هايليك تاع ديريكت رابيد وكلش. فونيتي ريبو شحال طاحت هاي لوخا. امبريمي تحب نامبريمي هايليك شحال طيح وجده وكلش. لي ميم برانسيب كيما الاخر. دونك الفرق ما بين ندخل منا وندخل منا كاين فرق حاجه خفيفه. دونك ساعات يجيك ان دوفي ولا علاش درتها اسمو باش كي يجي كان كلي يقولك دير لي دوفي ماك دي فوا يخمم يقولك زيد لي شويه دوفي زيد. مي بصح كي يجيك واحد ديريكت معول عنده ان دوفي ديريكت عندك يقول لي عندي بارتمان فيها 3 كدا ديريكت كريي تاع كان بروجي دوفي بوغ ان بروجي تكريي تسمي كدا شحال لو نومبر تاعو شحال هذا الحي فيه 3 تدخل ديريكت المعلومات وتخدم هاولك. ولا كي يقولك كان دوفي تدخل تاجوتي ها ايكول ديجا تاجوتات ها نقدر ميم في هذا البروجي ناجوتي لهم الدوفي لي درتو دوكا. دونك يقدر الانسان يلعب كيما يحب يدخل من ولا يدخل من، يعني كل حاجه واضحه. نقدر انا هذا البروجي اجوتي بروجي هاوليك ايكول ايكول ناجوتيو لي بروجي اخرين. ندخل تاع هذا حبيت ندير غير البروجي تاع امين هايليك فاليدي. يعني اكتب لي كيسون امين كدا هايليك كيسون امين ايكول يعني هذا الاسم قاعد ديتو من ايكول